Bonjour, je sais que tu sais, et tu sais que je sais. Et là, je vais vous parler aujourd'hui, je vais continuer mon dialogue sur le problème du cholestérol. Le cholestérol, qu'on croyait l'ennemi de l'être humain, est une matière grasse qui est indispensable pour notre survie. Il joue un rôle indiscutable dans notre corps. 70% ديال الكوليسترول كلها تتصوب في الكبده ما يكونش بنادم غلط، و30% هي اللي تجي من التغذيه. وهذا الكوليسترول صالح ماشي لحاجه وحده، الحوايج متعدده. تصلح توت الخلايا كلهم ils ont besoin de cholestérol pour leur membrane. Il participe à la production des sels biliaires. المرار داك المرار اللي تيصلح لنا الهضم خص الكوليسترول يدخل فيه. Il est, alors là c'est très important, هو اللي تينتج toutes les hormones pratiquement. L'aldostérone, la testostérone, la progestérone, le cortisol, عباد الله. mieux que ça حتى la vitamine D اللي تتصنع من الذات. الكوليسترول هو اللي تيكون السبب ديالها. دونك الكوليسترول ما خصنا يكون عندنا في الذات ديالنا. ما تنهضرش على ليبركوليستروليمي فاميليال، تنهضر على الكوليسترول عادي. مي مالوغوزمون و اوروزمون هذاك الكوليسترول اللي تشوفوا فين تيتوجد كتيشي، يعني عطيت واحد الطابلو هنا مهم جدا. هذا الكوليسترول غادي نجبروه اولا في المخ ديال البهايم. هو اللي غني بالكوليسترول. في 100 غرام كاينه 2 غرام ديال الكوليسترول. الا كليتي واحد 100 غرام عاد غدا زيتي زباله ديال الكوليسترول. في الصفر ديال البيض، في الصفر ديال البيض، في الفولات ديال البهايم، داك اللي تيقول له داك الخروف معلق تيقول له اعطيني مع داك الفول، عامر بالكوليسترول يا وليدي. في الكبده، في لي كريم، هادو كلهم عامرين بالكوليسترول. ولكن هاد الكوليسترول باش يدخل الذات، الا دخل بواحد الصفه عشوائيه تيمكن له هذاك اللي غتهزو داك خمير جده كي تنقول، هذاك الكوليسترول عباره على هادي تيخصها باش تدخل للمصارن، تيخصها شي حاجه اللي غتقبطها وتدخلها. هذيك الحاجه اللي تقبطها وتدخلها سي سون لي زاسيد غرا. لي زاسيد غرا هما اللي مازين من الزيوت، اما لي زاسيد غرا اللي قباح ولا لي زاسيد غرا اللي مزيانين. الا تلصق مع لاسيد غرا المزيان، الوغ مزيان هذاك فاعل، هذاك تيخدم مزيان وتيخدم لنا كما ينبغي للحياه ديالنا والذات ديالنا. وإلا مشى داك الكوليسترول لصق مع لاسيد غرا القبيح ساتوري، اون ابل سا ساتوري، الوغ ما هي وما لونها، هذاك لاسيد غرا تيمشي داك الكوليسترول تيمشي بالتاول وتيجلس لك اسيدنا ما في العروق. وإلا جلس لك في العروق تيعطيك اناتيروم. داك الاناتيروم واحد الطبعه هي اللي كانت تخرجت ليه هنا في عينيا، تتخرج في الذات ديال بنادم، تتخرج في العروق ديال بنادم. داك العرق تيرجع راشي، واحد مع المده تيمكن له يتفرع. ولهذا شنو الحل؟ هذاك الكوليسترول القبيح تيجي الكوليسترول المزيان تاعيطوا له هاش دي ال، هو اللي تيمحيه وتيديه للكبده باش يهضموا الكبده وتسيبو. الوغ شنو الحل؟ الحل هو غنتسناو حتى يتعمر لك الذات ديالك بالكوليسترول. الغيب الصالح خصك تمشي تحاول تاخد الوسائل باش ما يكونش عندك الكوليسترول ماشي صالح. الوسائل معروفه، الوسائل معروفه. خصنا نجتنبوا المواد اللي فيها لي زاسيد غرا ساتوري، منهم لويل دو بالم، منهم الزبده. ولكن الا دخلتي للكولزا، الزيت ديال الكولزا مثلا، ولا زيت العود، ولا زيت نواة الشمس، هادو كلهم فيهم لي زاسيد غرا نون ساتوري، دونك صالحين للاكل، بشرط ما تكونش داك
داك الزيت مطبوخه كما ينبغي، لان طبختيها بزاف غترجع ساتوري، اي باغ كونسيكون لو كوليسترول اللي غادي يلصق فيها تيكون ان كوليسترول دو موفيز كاليتي. الوغ هاد لي زاسيد غرا مصيبه عاود خصنا يكونوا نون ساتوري وي، وكاينين ثلاثه الانواع قلتهم البارح، اوميغا 3 اوميغا 6 اي اوميغا 9. اوميغا 3 اي اوميغا 6 ما تيتصنعهمش الذات، و اوميغا 9 تيمكن لا تصنعو الذات. اوميغا 3 و اوميغا 6 خص يكون الا خديتي 8 الغرام ديال اوميغا 6 خصك 2 الغرام ديال اوميغا 3. هاد ليكيليب ولا بدا خصو يبقى هكذاك باش تكون الذات ديالنا تتمشى. وهادو كلهم مواد تصلح للقلب، تصلحوا للدماغ، تصلحوا للكبده، تعملوا لك وقايه ضد عدد الامراض. فين غنجبروهم هاد المواد؟ يا ربي وريني الله يرحم والديك. غنوريك المواد اللي فيهم غنيين بلي زوميغا 3 لي زوميغا 6 هما الحوت، هما لي فيوند بلونش الدجاج وبيبي، هما لي زويل فيجيتال، هما لو سومون داك اللي فيهم اللي تناكلوا لي مول وتناكلوا لي زويتر، هادو كلهم غنيين بهاد لي زوميغا 3 لي زوميغا 6. اما داك الزيوت اللي تتكون ساتوري هذيك موجوده كتير شي في اللحم الاحمر، بنادم يرد بالو منها. هذاك اللحم لي فريتور، داك لي بيسكوي، لي بلات très cuisinés, les œufs, les fromages. Tiens, ça les fromages فيهم les acides gras saturés. alors هذا هو. alors شنو كيفاش غنعمل العلاج؟ العلاج الا ديتيو وعيتيو، العلاج تنظن ماشي ساهل، خص تكون عندك عزيمه قويه. اولا باش تضرب 10000 خلفه في النهار، ولا بدا تحسب شحال من خلفه ضربتي، بما انه عندك انت الايفون وعندك داكشي كله مقيد، تتقبض تخلف على ودنيك، بقى تضرب الطرقان حتى تشبع، ما تجريش، ما كاين لا تجري، خصك 10000 خلفه في النهار. ثانيا خصك تبعد من الاشياء اللي ماشي نافعه، وتكثر من الاشياء اللي فيها لي فيبر، الخضار والفواكه والخضروات كيف ما كانوا، وتاكل اللحم يلاه مره 2 مرات في الاسبوع. والشيء الاخر تيمكنك تاكلو الدجاج، تيمكنك تاكلو بيبي، تيمكنك تاكل الحوت. Je pense qu'avec ce régime-là, et je suis honnête avec vous, je l'ai suivi depuis les années 80. Oh, alhamdoulilah, les taches ont pratiquement disparu. L'opération chirurgicale qu'on devait me faire, je l'ai annulée moi-même. Et la preuve, depuis 80, je suis encore vivant. Pour vous dire bonsoir et pour vous dire je vous aime les Marocains et les Marocaines, et je dis encore en plus, vive le Maroc!